صراع العقل والعاطفة يدور على الأرض بين ضابط جامح وممثل طامح، صراع جعل العالم يقف على قدم واحدة. هكذا يبدو المشهد يا سادة في شرق أوروبا إن عدنا للوراء وقرأنا من أعلى شخصية الضابط الروسي الصارم بوتين والممثل الكوميدي الأوكراني زيلينسكي. في هذا الفيديو مشاهدينا سنستعرض وجه الصراع بين الرجلين، ولكن قبل ذلك بعيدا عن الصراعات لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس لنتشارك الأفكار والآراء معا. بين موسكو وكييف لغة حرب ورسائل دم ونار، ووسط دخانهما رجل المخابرات المعروف والذي يترأس اليوم بلاده روسيا فلاديمير بوتين، وفي الضفة الأخرى الممثل الكوميدي الذي لمع اسمه في العام 2015 فولودومير زيلينسكي. وجه التشابه بينهما: ولد الرئيسان الأوكراني والروسي في حقبة الاتحاد السوفيتي، كما يتشابهان بالاسم الأول فقط، لتنتهي أوجه التشابه عند هذا الحد. فلاديمير فلاديميروفيتش بوتين رجل روسيا القوي كما يصفه البعض، وضابط المخابرات السابق، ولد في 7 أكتوبر من العام 1952 وتربع على كرسي السلطة الروسي في 31 من ديسمبر من العام 1999 كرئيس للوزراء ثم رئيس دولة، تبادل خلالها الأدوار مع صديقه المقرب الرئيس السابق ديمتري ميدفيديف. عمل بوتين المعتنق للديانة المسيحية والمنتمي للطائفة الأرثوذكسية كضابط مخابرات في المخابرات السوفيتية لمدة 16 عاما، وارتقى إلى رتبة ملازم أول قبل استقالته عام 1991 لدخول عالم السياسة في سانت بطرسبرغ، وانتقل إلى موسكو عام 1996 لينضم بعدها إلى إدارة الرئيس بوريس يلتسين الذي وثق به وعينه في منصب مدير جهاز الأمن الفيدرالي الروسي، ثم رشحه كخليفة له بعد استقالته ليصبح بوتين في صدارة الحكم والمشهد السياسي الروسي منذ العام 2000. أعاد بوتين العروض العسكرية الروسية الموسومة بالأبهة والعظمة كتلك التي كانت تتم خلال الحقبة السوفيتية، وعادت صور ستالين للظهور مرة أخرى بعد أن كانت محظورة. نمت شعبية الرئيس بوتين بين المواطنين الروس الأكبر سنا أقوى بكثير مقارنة بشعبيته بين الشباب، فالأجيال الشابة نشأت في عهده ويبدو أن الكثير منهم متعطشون للتغيير. مرارا وتكرارا وصف بوتين انهيار الاتحاد السوفيتي بأنه أكبر كارثة جيوسياسية خلال القرن العشرين، كما أنه لا يستصيغ فكرة تواجد الناتو قرب الحدود الروسية، الأمر الذي يخوض بسببه اليوم الحرب الشرسة مع أوكرانيا وعرض بلاده للانهيار. اليوم الضابط في مواجهة الممثل وجها لوجه. نعم، بوتين يواجه الممثل فولوديمير أولكساندروفيتش زيلينسكي الذي وصل إلى كرسي الرئاسة الأوكرانية في عالم الخيال قبل الحقيقة. نشأ زيلينسكي الذي يعتنق الديانة اليهودية إلى حد التطرف في كريفيريه، وهي منطقة ناطقة بالأوكرانية في جنوب شرق أوكرانيا. لم يدرس زيلينسكي التمثيل الذي برع فيه بل القانون، ونال شهادتها من جامعة كييف الوطنية. زيلينسكي ترك القانون الذي درسه خلفه وانطلق إلى عالم التمثيل والكوميديا، وقام بإنشاء شركة إنتاج حملت اسم كيفارتال 95، والتي أنتجت العديد من الأفلام والرسوم المتحركة والبرامج التلفزيونية والمسلسلات، أهمها خادم الشعب الذي فتح شهية زيلينسكي للرئاسة بعد أن لعب في المسلسل دور رئيس أوكرانيا، المسلسل الذي بث قرابة 4 أعوام من العام 2015 إلى العام 2019. أكسب الرجل شعبية كبيرة، الأمر الذي حفزه مع موظفي شركته لإنشاء حزب سياسي يحمل نفس اسم المسلسل في مارس 2018. وبالفعل ترشح زيلينسكي للانتخابات الرئاسية الأوكرانية لعام 2019 وفاز بالانتخابات بنسبة 73%
71.2% من الأصوات، متغلبا على منافسه بوروشينكو ليكون مفاجأة العام. كيف لا وهو جاء من خارج الوسط السياسي؟ الممثل زيلينسكي اقتحم مسرح السياسة ووصل إلى الرئاسة في عامين ليواجه ضابط المخابرات وزعيم الكريملين الذي يحكم منذ عقدين من الزمن. برأيكم متابعينا الأعزاء، هل سيصمد الممثل المدعوم من الغرب أم سينتصر الضابط المتمسك بأهدافه وخططه؟ شاركونا بآرائكم في التعليقات، ولا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس والإعجاب بالفيديو ليصلكم كل جديد.